بالرغم من ديكتاتوريته الشديدة إلا إنه كان شخص بيحب بلده لدرجة الجنون، وضحى بحياته العاطفية في سبيل قضية بلده. هو واحد من الناس اللي كانوا السبب في دخول العالم طول الحرب العالمية التانية، وتسبب في مقتل ملايين من البشر حول العالم. بس النهاردة مش هنتكلم عن معاركه ولا غزواته ولا أفكاره السياسية، لكن هنسلط الضوء على جانب خفي من حياته العاطفية وشخصيته الغامضة. إنه الزعيم إدوالف هتلر، اللي قال إن حبه الأبدي هي بلده ألمانيا وحدها. لكن في الحقيقة إن كان هناك نساء في حياة هتلر، وكلنا نعرف إن هتلر كان بيحب إيفا براون. بس في الحقيقة إن ما كانتش إيفا براون هي السيدة الوحيدة في حياة إدوالف هتلر، ولكن كان هناك سيدات أخرى في حياته، لدرجة إنه حب بنت أخته واللي انتحرت في ظروف غامضة. النهاردة بقى هنتكلم عن بعض النساء اللي كانوا في حياة هتلر. ولو عايز تعرف أسرار عن حياة هتلر العاطفية فتابع معايا الفيديو للنهاية. بس قبل ما أبدأ الفيديو ما تنساش تعمل لايك، ولو أنت أول مرة بتشوفني في القناة ما تنساش تشترك في القناة علشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتي. يلا بينا نبدأ على بركة الله. زي ما قلنا إن هتلر حياته العاطفية كانت بتحيط بها السرية التامة، ده غير إن النازيين صوروه على إنه الراجل المخلص لبلده واللي ضحى بسعادته كلها من أجل ألمانيا. لكن الوثائق والأسرار اللي ظهرت بعد وفاته كشفت بعض الأمور اللي كانت مخفية بعناية. وهنبدأ من قبل ما يكون هتلر زعيم لألمانيا، واللي كان له علاقات عابرة لما كان عضو في الحزب النازي. وبالرغم من مظهره البسيط إلا إن السيدات كانت بتعجب بشخصيته وذكائه. لكن أول مغامرة عاطفية حقيقية له لما زار المصور والصحفي هنريش هوفمان، واللي كان مشهور أثناء الحرب العالمية الثانية. كان عمنا هوفمان شخصية معروفة جدا في المجتمع الألماني، لدرجة إنه كان مقرب من الشخصيات المهمة في ألمانيا، واللي كان من بينهم هتلر. وفي مرة من المرات دعاه هوفمان على سهرة عشاء، وهناك اتعرف هتلر على بنته واللي كانت اسمها هنريت هوفمان. في البداية كانت العلاقة عبارة عن استلطاف وإعجاب، ولكن مع نظرة فابتسامة فلقاء تحولت القصة من مجرد إعجاب إلى قصة حب. وبدأ هتلر يتردد كتير على بيت هوفمان بحجة إنه بيزوره، ولكن في الحقيقة هو كان بيحب إنه يكون قريب جدا من هنريت. وبالرغم من قصة الحب دي إلا إنها ما استمرتش فترة كبيرة، لأن هنريت اتجوزت فون شراخ زعيم منظمات الشبيبة في الحزب النازي. والأغرب من كل ده إن هتلر حضر فرحها، ومحدش يعرف إيه هو السبب الحقيقي لنهاية العلاقة دي. ولكن بيتقال إن والد هنريت كان خايف عليها من طموحات هتلر، والبعض الآخر بيقول إن السبب هو فارق السن بين هتلر وهنريت، لأن هتلر في الوقت ده كان في الأربعينات من عمره والبنت كانت في العشرينات. ولكن على أي حال في النهاية إن علاقة هتلر بهنريت لم تكتمل. نيجي بقى لعلاقة هتلر بماريا رايتر. قليل وجدا اللي سمعوا عن علاقة هتلر بالست دي، ده غير ان المصادر تكاد تكون معدومة باستثناء اللي كتبته ماريا بنفسها، وكان ممكن كتير من الناس يتهموها بالكذب. الا ان اخت هتلر بنفسها اكدت وجود العلاقة دي. الغريب في قضية ماريا انها الوحيدة اللي اتكلمت عن حياة هتلر الجنسية، لان الجانب ده كان غير معروف لهتلر، وفي ناس كتير اتهموه بانه مثلي، وده السبب في انه بيبتعد عن النساء كلها. لكن المعروف ان هتلر كان بيكره المثليين. اما سبب انه كان بيبتعد عن النساء فهو زي ما قلنا حبه الشديد لألمانيا وماضيها المجيد، وهو ده السبب الاساسي اللي خلى هتلر ما يرتبطش بماريا. ده غير ان هتلر كان عايز عشيقة في السر، بس ماريا رفضت، واستمر يقنعها بكده ويقول لها ان طموحاته السياسية والعسكرية مش مخلية عنده وقت للجواز وتكوين عيلة، ولكنها أصرت على إن يكون الجواز في النور. أما بالنسبة لقصة حبه لماريا فبدأت سنة 1931. في السنة دي اتعرف هتلر على ماريا، واللي كان عمرها في الوقت ده 16 سنة وشغالة بياعة في محل أبوها. ولما شافها هتلر أعجب بيها وحبها، وهي كمان حبته. لكن بسبب انشغال هتلر بحياته السياسية انفصلوا عن بعض، وبعدها اتجوزت ماريا من شخص آخر. بس حياتها كانت تعيسة لدرجة انها لجأت لهتلر فيما بعد علشان يساعدها انها تتطلق من جوزها، وفعلا ساعدها هتلر واتطلقت، وقضت معاه ليلة حمراء في بيته، وطلب منها انها تكون عشيقة له. لكنها أصرت على ان تكون علاقتهم في النور وانه لازم يتجوزها. لكن هتلر اعتذر لها، وخصوصا
إنه في موقف ما يسمحش له بالدخول في علاقة مع امرأة كان بيساعدها إنها تتطلق. بعدها ابتعدت ماريا عن هتلر واتجوزت واحد من رجال النخبة النازية، وبعد فترة مات جوزها. ساعتها هتلر بعت لها وردة حمراء، ولكن برضه لم يفز هتلر في تلك المعركة العاطفية اللي انتهت بالفشل زي كل علاقاته اللي قبل كده. تعالوا بينا نتعرف على أغرب علاقة في حياة هتلر، وهي علاقته ببنت أخته واللي ماتت في ظروف غامضة. استمر هتلر في طموحاته السياسية وبقى مستشارا لألمانيا الأول وزعيمها الأوحد. وهنا بقى وفي عز ما هو في قوته ظهرت امرأة أخرى في حياته، وهي غيلي رامبال. وبيقول المؤلف هيربرت كوينت في كتابه عن حياة هتلر إن في سنة 1925 إن أخت هتلر الغير شقيقة استلمت قصر بيرغهوف، والأخت دي كانت ليها بنتين هما الفريدة وأنغيلا وبينادوها غيلي. كانت غيلي المولودة سنة 1908 قد التحقت بمدرسة بلدة لينز وتعرفت هناك على خالها إدوالف هتلر. كانت غيلي فتاة جميلة وجسمها مليان شوية وليها سحر خاص وبتحب الموسيقى والفن، ولكن بالرغم من كل ده إلا إنها كانت طيشة وقليلة الذكاء. ولما انتهت غيلي من فترة دراستها حبت إنها تغني، فساعدها خالها هتلر في تلقي الدروس الفنية في ميونخ، وأخذ لها شقة قريبة من السكن بتاعه. وده اللي خلى الشكوك تحوم حوالين هتلر. فما كانش هتلر بيحب بنت أخته حب أبوي، ولكنه كان حبا من نوع آخر، وكانت أجمل لحظاته لما بيكون معاها. بس زي ما قلنا إن غيلي كانت طايشة ودخلت في علاقة مع السواق الخاص بهتلر، وده كان واحد من المقربين والمخلصين منه. ولما عرف هتلر بالعلاقة دي، وخصوصا إن السواق كان راجل ملعب وزير نساء، فما كانش قدامه إلا إن طرده من حلقة الأصدقاء المقربين له وأجبره إن ينهي علاقته ببنت أخته. لكن ده ما كانش كافي إن غيلي تحب هتلر، فبعد انفصالها من السواق دخلت في علاقة تانية مع رسام شاب، ومرة تانية مع مغني من النمسا، ومرة مع عازف كمان. وكل ما هتلر يبعدها عن علاقة كانت بتدخل في علاقة تانية، فاضطر هتلر إنه ياخدها معاه ويسكنها في القصر بتاعه. وفي مرة من المرات حصلت قعدة بين هتلر وبنت أخته. بعدها سافر هتلر إلى نورنبرغ، وهناك جاله خبر إن فيه مكالمة تليفونية له، والمكالمة دي كانت بتقول إن غيلي ماتت. اتصدم هتلر بالخبر وقال مستحيل، الغريب إنها ما ماتتش موتة طبيعية، لا دي انتحرت. ساعتها قرر هتلر إنه يرجع من سفره، ولما وصل لبيته لقى الشرطة بتحقق مع كل اللي كانوا في البيت، ولأنه راجل مهم فالشرطة ما قدرتش تحقق معاه. مين اللي هيقدر يحقق مع زعيم ألمانيا الأوحد؟ فما كانش قدامهم إلا إنهم يستجوبوا كل اللي كانوا في البيت. ولما سألوا الخدامة عن سبب الوفاة قالت إن غيلي كانت فرحانة جدا في الليلة دي، وإن غيلي ادتها رسالة تحطها في صندوق البريد، واللي كان مكتوب في الرسالة دي إنها ناوية تزور أحد أصدقائها اللي كانوا معاها في مرحلة الدراسة. أما الخدامة التانية فقالت إنها سمعت طلق ناري في نص الليل، لكنها مش متأكدة إذا كان ده في البيت ولا من الشارع. وانتهت القضية بإن غيلي ماتت منتحرة. والسؤال هنا اللي بيطرح نفسه، هل كان هتلر يعرف سبب انتحار غيلي ولا هو السبب وراء انتحارها؟ وظهرت إشاعات كتير بتقول إن غيلي كانت حامل، بس حامل من مين؟ الله أعلم. نيجي بقى لأهم امرأة في حياة هتلر، وهي إيفا براون. اتولدت إيفا براون سنة 1912 في مدينة ميونخ، والعيلة صغيرة بتتكون من أختين وأمها وأبوها. ولما كبرت إيفا أعجبت بشخصية هتلر جدا، اللي كان في الوقت ده عضو في الحزب النازي، لدرجة إنها كانت بتكتب قصائص عنه وبتحطها في الدرج بتاعها. وكانت دايما بتروح لهتلر في بعض مظاهراته علشان تتتبع أخباره. وأثناء دخول هتلر السجن بدأ الإعجاب بشخصية هتلر يتلاشى عند إيفا، لدرجة إنها عملت علاقات كتير مع شباب في الوقت ده. وبعد خروج هتلر من السجن اشتغلت إيفا عند السيد هوفمان الصحفي المعروف واللي اتكلمنا عنه في بداية الحلقة، واللي هو بيعتبر والد هنريت السيدة اللي اتكلمنا عليها في أول الحلقة. بعد خروج هتلر من السجن كان نجمه بدأ يلمع وبقى معروف في كل مكان في ألمانيا، وصيته بقى مسمع في كل حتة. وفي مرة من المرات شافها هوفمان وهي بتبص على صورة لهتلر، فقال لها تحب تقابليه؟ فما صدقتش نفسها ووافقت على طول.
وفي أول لقاء بين إيفا وهتلر أعجب هتلر بيها، واستمرت العلاقة بينهم، وزادت اللقاءات في سكن سري، وبقت إيفا العشيقة المدللة لهتلر، وبدأ يجيب لها الهدايا والمجوهرات، وهي بتعمل كل حاجة في سبيل إنها توفر له سبل الراحة، وبقت هي الحضن الدافئ لهتلر، وهي الوحيدة اللي بتقدر تنسيه مشاكله. وفي يوم طلبت إيفا الزواج من هتلر، لكنه رفض كعادته مع كل النساء، فقررت إيفا إنها تنتحر، وجابت مسدس وضربت النار على نفسها، بس من حسن حظها إنها ما ماتتش. ولكن هتلر وعدها إنه مش هيسيبها، بس مش هيقدر يتجوزها لأنه كرس حياته لخدمة ألمانيا، فوافقت إنها تكون في الوضع ده. وتمر الأيام وإيفا وهتلر على ذلك الحال، وبعد هزيمة ألمانيا في الحرب العالمية الثانية وتحت القصف العنيف من قبل الحلفاء، تزوجت إيفا من هتلر لتكون أول سيدة تتزوج من هتلر، وكان زواجهم داخل إحدى الملاجئ المحصنة من القصف، وتغير اسمها من إيفا براون إلى إيفا هتلر. ولما حس هتلر وإيفا بقدوم قوات الحلفاء للملجأ اللي كانوا مستخبيين فيه، قرروا إنهم ينهوا حياتهم، فإيفا انتحرت بتناول سم السيانايد، وهتلر أطلق النار على نفسه، وتم إحراق جثتهم خوفا من أن يتم التمثيل بها من قبل الأعداء. وإلى هنا نكون قد وصلنا لنهاية حلقتنا، واللي بتمنى يا رب أنها تكون عجبتكم، وأشوفكم على خير في حلقات جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.